السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لكم يا شباب. طبعًا اليوم ردي على بعض المنتقدين اللي انتقدوا أحمد حجر بسبب هذا الفيديو حق هاجر نعمان. بعض ناس يقولوا إنه غلط على أصحاب تعز. طبعًا والله أنا سمعت الفيديو حقه ما غلط بكلمة على أصحاب تعز. قال شجعوها أصحاب تعز، أنتم رجال الرجال. طبعًا بعضهم يقولوا إن أحمد حجر غلط على أصحاب تعز، والله ما غلط. أما بالنسبة للفنانة هاجر نعمان، طبعًا صوتها حالي في القرآن والله، ونتمنى أنها تستمر بقراءة القرآن، لأنه في بعض فنانين كبار والله بدأوا في القرآن والآن قدهم بيغنوا. فرسالتنا الأخت هاجر نعمان يعني تستمر بالقرآن، تكون يعني تقرأ قرآن، ما له مال الأغاني. فالبعض المنتقدين هؤلاء اللي بينتقدوا الأستاذ أحمد حجر، ما لكم لا تدوروا لكم لايكات من ظهر المشاهير، تشتهروا من ظهر غيركم. يعني تنتقدوا أحمد حجر، دوروا لكم بعاسس من شان شوية لايكات وشوية مشاهدات. فهذا الذي حبيت أوصله، وتحياتي.